90 هندسية. هاي السيارة قلنا بيها لين misfire سورنتو. هاي السيارة رسوم 105. هاي السيارة بيها عتة، بيها تفتفة. هسه راح نفلشها، نشوف شنو بيها. شوف، يطلع مجول، يطلع injector، يطلع feed pump، نكملها كامل. وهاي الفلاونزا بيها فقر مال بنزين، ضعف مال بنزين. طتنا lean فعصتها بهاي الصوندة. هاي الصوندة، شوف، تقعد تحط صوندة بيها او تحط جيج او دبه مال بنزين او صوندة، يبين عندك ضغط البنزين. هذا مال الدفع وهاي مال الراجع، راجع للتانكي. وراح نفتح injector اتها ونكمل، نواصلكم تصليح بعدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، من ورشة ابو تحسين الهندسية. اليوم 5 رمضان، مباركين عليكم شهر رمضان. كيا سورنتو 13 V6 6 سلندر، بيها صالنصة مفجورة، بيها نتيجة البنزين من تراكم بالصالنصة، بسبب بيها injector bank one. هنا بيها rich bank one بالحاسبة يقول. هاي واحد وهاي الثاني. هسه راح نفتحها. تحتاج تبديل مسطرة نبدل لها، تحتاج تبديل واحد نبدل لها، حسب الفحص مالنا. البخاخات راح نحط لها وال injector ات نحطها على الجهاز ونشوفها ونوافيكم التصليح بعدين. هاي السورنتو وهاي بخاخاتها، injector اتها على الجهاز. هسه راح نفتح الجهاز، بعدنا بس راح نعطيها بنزين هسه، حتى فيشنا ما مركبيها بالجهاز. راح نعطيها، شوفوا هذا شوي شلون يصب بدون كهرباء، يصب. هذني واقفات، هاي اللي يصب، ويظل يصب بالصالنصة وبالاكزوز، وفجر الصالنصة، انترست بنزين، والدخان الابيض من عنده. هذا عطل السورنتو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيارة سنتافي شغلناها صافية، بس راح نروح على الاكزوز مالها. هاي الجيش مالها، الرون مالها. بس نروح على الاكزوز. هاي الاكزوز مالها، لا دخان ابيض ولا كل شيء، صافية. هذا الاكزوز انتهت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بغت عندنا هاي لو سلم.